وعجيبة جدا مسبحة سيدي، كان ليها يجي 1000 حبة وجدر، كانت نبتة من جوف البلد لما الإيديه نطوف معاه حد الشروق والمدنة والقط السباط، متعلقة بين الشجر والصندلة وسلم سطوح البيت متعلقين فيها، كانت حاوية جواها العيال ومستتة النسوان ومخضبة كفوفها. كان مين ده؟ كان مين بالذي يشوفها تركع عينيه في الأرض بوسة إيديه؟ كانها عبادة وفرض، كان فرطها شتل الغيطان، أكلتنا طول عكف السنين، ونوى رضا يطرح نخيل وتقاوي فرح. حكاويها كانت عاد من زمان، سيدي الدهيبي وست ست الدار كنا الكبار. جدي يقول لي كانت أملاك، وشريتها يا ابني بالعرق والدم، ونزفت فيها راحتي واللقمة. أنا يا ابني كانت أرضي وسع النور، ترمح معاها الشمس ما تطولهاش. خدها الموالي مننا لليل، والليل طويل سرق النعاس منا، وتركنا سهد وانسانين بالآه. فعقدت سهدي مسبحة وزرعتها في جوف البلد، ولضمتها بدموع بكا ستك على 1000 أحفادها. آخر شهيد ملقتش ستك دمعة تكبرها، فاستنزفت روحها وبكتها واتسندت، عمدتها مدنة وختمت بيها الورد، من عظمها نبتت جذور الورد فواحة، وعطرها نواحة، تسابحها أغنية مليون فؤاد بيقولوا يا بهية يا بهية يا بهية ابنك مسافر، يا بهية البحر عاتي، يا بهية الموج عفية، يا بهية انت السفينة شعبك الساير زناتي، يا بهية يا لذينة ياللي حبسانا في زوارقك فوق، يا سكرانة شوفي مين على الدفة صنايعي، يا بهية يا بهية 1000 واحد راح ضحية، يا بهية الصبح طالع بس خاضع بس راكع تحت نابل مغربية. جد قال لي مال انا والليلة دي، انا حلمي كان جلابيه، ابقى راجل من الوخانتي، ابني دارة ملاها عيلتي، هما كانوا ظلام ضحية ليه تبات الناس هنية. شد حيلك يا بهية، شدت النايمة لحف، هو أعمى بس شاف، قام في صوته البندقية قال عيار طايش هيفرق لو يصيبها بس تصحى. يما فوق حل إيدك افهمي، ولدك وليدك دولة الأغراب في ديرك، نجسه بالدم دارك، دبحوا ولادك بإيدك وانت مسحورة وغبية. يا بهية الليل فرايح هم قلبوها العواز، كل صرخة آه منك رقصوا بيها الغوازي وقالوا فرحة. يا بهية عيش يومك، يا بهية انسي اللي جاي، كل جارة بتنده اسمك يا بهية الدنشواي، ناقصك ايه علشان تشوفي؟ خدت عيني وجوز كفوفي، بترفعي راية السلام، ارجميهم بالعياط، زلزليهم بالهتاف، صوت عيالك لم يخاف، صوت عيالك لن يموت، صوت عيالك حي فيا. خدت عيني وكفوفي بس لسه البندقية. يا بهي يا بهي.